La ilaha illallah hadisina Shehu Barhamu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا الله لا إله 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 إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا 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 الله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إله